أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى. يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى.
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور
جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم
أعوذ بك من الفقر اللهم إني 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 أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ
اللهم إني أعوذ بك من الفقر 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر